صباح الخير البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا لاباس. انا لاباس الحمد لله. اليوم جيتكم بفيديو جديدة ان شاء الله تعجبكم، ونقول لكم الا عجبتكم ما تنسوش تخلوا لي j'aime و commentaire شباب كيما نتوما شابين. وبغيت تاني نرحب بالمشتركات الجدد ونقول لكم مرحبا بكم. والبنات اللي بغات تتواصل معايا غادي نخلي لكم الانستغرام تاعي في صندوق الوصف، يعني وين كاين العنوان تكليكو تلقاو واحد ال site بال bleu، donc تكليكو عليه ويخرج لكم الانستغرام تاعي. ونقول لكم كاين بزاف بنات راهم يهضروا معايا في الانستغرام وراني نشارك معكم يومياتي، donc نقول لكم مرحبا بكم. وهذا النهار ما بكرتش كاع، جاتني واحد الرقده صباح اسطورية. شنقول لكم، على بالكم باللي مرات على مرات الواحد مليح يعطي يعني الراحة لروحه. Donc رقدت جبتها 9:30 malgré que داري maximum 8:30. وهنا رحت ندير détox. شوفوا هذا ال détox درته كاع شهر تاع الصيف، les 3 mois تاع الصيف وانا نشرب فيه. صراحة تلقوا عليه نتيجة، تلقوا تحسوا la peau تاعكم البنات تحسوها رطبه. Donc انا درته بال citron وال gingembre الزنجبير. C'est vrai le goût تاعه جاي شوية قاصح، يعني يجي شوية مر بالزنجبير، mais والله لا يعطيكم يعني تلقوا عليه نتيجة ويعطيكم واحد الاشراقه في وجهكم. سيوه البنات ورجعوا لي الخبر. وجيت نقي la salade البنات. انا شوفوا البنات كاين زوج صوالح اللي ما نبغيش نديرهم كي نقي la salade، يعني نقيها ولا كي نسيق، هادو جوج صوالح يا البنات ما نبغيهم. وراكم عارفين que la salade يكون فيها هذاك الدود البنات الصغير، وهذاك واعر بزاف للمعدة. C'est pour ça انا نبغي ندير دائما ندير الماء ونكثر الخل هكا باش كاع الا تكون فيها هكا كاش دوده ولا يعني يقتلها، ولا تكون même حشرة يقتلها. ونبغي نقيها ورقة بورقه. Donc البنات انا دائما نخليها تنشف ومن بعد نديرها في une boîte هكا باش تجيني ساهله كي نبغي نديرها في الفطور ولا في العشاء. وهنا البنات درت حاجة خفيفة للفطور باش نفطر parce que الزوج كان خدام. درت ال saumon في ال four ودرت la salade والحمد لله على نعمه الله. Une tisane ودرت فيها شوية النعناع وقعدت نتفرج في المسلسل اللي نتبع فيه، يعني مسلسل تركي. صراحة البنات قولوا لي شكون اللي كيما انا تفرج 4 حلقات الاولى تاع المسلسل ومن بعد كي نصاي ما يوليش يعجبهم. انا ما راش عندي كاع يعني الخاطر اللي نتفرج مسلسلات ولا افلام، je sais pas، malgré que قبل ما نتزوج البنات والله لا كنت نقعد مع les films حتى اللي نكملهم، ونقعد مع المسلسلات حتى الحلقة الاخيرة. Mais دروك يا البنات impossible نكمل المسلسل حتى الحلقة الاخيرة. قولوا لي شكون اللي كيما انا. وهنا البنات بغيت نشارك معكم العشاء. الزوج قال لي نشوو في الدار parce que كاع الصيف البنات ما شويناش بزاف في الدار، كنا اغلبية الوقت نخرجوا les parcs نشوو برا. وانا صراحة نبغي كي نشوي برا parce que كي تشوو في الدار يا البنات شنقول لكم الريحة تولي كاع في الدار، هذاك الضباب يعني تعاودي تقضي كل شيء. انا je préfère كي نشوو برا. هنا درت شوية سلطة يعني بالخيار طوماط شوية maïs. انا la salade في الصيف البنات obligatoire تكون كاينه. وهنا دائما البنات نوجد صوالح قبل ونخليهم في الفريغو هكا كي نبغي نشوي ولا يعني ما عليا غير نجبد ونشوي. و bien sûr كي نقولوا الشوا نقولوا les frites، les frites obligatoires. البنات نقول لكم حاجة، انا في الصيف ما تقولوا لي ni ماكله صحية ni والو. شوفوا في الصيف ما ناكلش كاع ماكله صحية، ناكل غير القليان تاع les sauces، ما نديرش كاع هذيك الحمية والصحة والى اخره. Mais par contre في المشتى ان شاء الله راني معوله هاد الخطرة نولي ناكل غير الاكل الصحي. والبنات هادو هما اليامات التواله تاع الشميسه حنا عندنا هنا parce que ça y est الحال بدا يبرد شوية. Mais نسيي ن profiter غاية parce que une fois تدخل المشتى البنات يجي واحد البرد والشميسه تولو تتوحشوها. وصلت للسؤال اللي شحال من وحده قالت لي عرفينا عليك، عرفينا على روحك، شقريتي، وين تسكني الى اخره. نقول لكم انا نسكن حاليا في فرنسا، يعني تزوجت في فرنسا، عندي عامين تاع زواج. البنات شاركت معكم الاحتفال تاعي بالزواج تاعي. ووالديا يسكنوا في وهران. قريت رياضيات واعلام آلي وسموني سيليا. Voilà، واي تساؤلات يكونوا عندكم البنات، نقول لكم مرحبا بكم في الانستغرام تاعي. كيما على بالكم البنات، ما على بالكمش plutôt، كان عندي قناة قبل هذه القناه، كي كنت في البلاد، ومن بعد كي جيت هنا نسيت ال mot de passe، donc القناة راحت لي. Voilà، ندمت parce que franchement هذيك القناة تاني عييت عليها وسهرت عليها، mais معليش، فيها خيره. وهنا البنات حمود بوعلام، شكون يبغي حمود بوعلام؟ شوفوا البنات، انا ما نكذبش عليكم، les boissons ما نشربهمش بزاف parce que والله مضرين وغير صحيين. شوفوا، خطره شفت فيديو كيفاش يصنعوا هاد المشروبات الغازيه، تولوا ما تشربوهمش كاع. La plupart تاع المشروبات الغازية غير سكر. نشربهم à part من يكون كاين choix ولا يعني temps en temps، ما نشربهمش في الاوقات الاخرى. Par contre نشرب détox، نشرب الماء. C'est vrai، غادي تقولوا لي الحمان ونبغوا نشربوا يعني ليموناد باردة وكاع، mais انا je préfère تاكلوا الدلع بارد mieux que تشربوا ليموناد بارده، والله ما صحيه. هذيك الفيتامينات كاع اللي ترفدوهم، يعني اللي تاكلوهم، كي تشربوا هذاك الكاس تاع ليموناد تقضوا كاع على هذوك les vitamines اللي ديتوهم. وهنا البنات اتعشينا، ونقول لكم الحمد لله يا ربي على هذه النعمه. والبنات وصلنا للفقرة اللي تعجبني بزاف انا، يعني jamais ننسى الاجواء الليلية اللي نديرهم. البنات، بغيت نقول لكم الا عجبكم الفيديو ما تبخلونيش ب j'aime هكا باش تشجعوني وتخلوني نواصل. وهنا ندير crème de main. البنات، راكم عارفين هذوك les produits اللي نستعملوهم والجافيل، هادو كاع ياثروا على الجلد تاع اليدين. وكيما قلت لكم البنات، ما تنساوش كاع crème de main، parce que على بالكم بلي هذوك les produits اللي نستعملوهم راهم ياثروا على اليدين ويخسروا اليدين. Donc de préférence ديري حداك، يعني وين ترقدي ديري la crème حداك هكا باش كي تبغي ترقدي تشوفيها وما تنسيش la crème تاعك، هكا باش تحافظي على la peau تاع اليدين تاعك. Donc نقول لكم البنات، وصلنا لنهاية الفيديو. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي j'aime باش تشجعوني وتحفزوني تاني، وخلوا لي commentaire شباب هكا باش نقرا الاراء تاعكم، وراني ن répondi على كاع les commentaires. البنات، la plupart تاع les commentaires ن répondi عليهم. وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم باللي تهلاو في روحكم وسلام، الى فيديو اخر ان شاء الله.